سلام. الا بغيتي تصايبي وريدات باش تزيني بهم الطورطات ديالك، اجي تشوفي معايا الطريقة بدون اي ادوات. فقط غادي نحتاج العجين السكر او عجين اللوز او عجين الشوكولا، يعني كيبقى لك الاختيار. كنخدم ما بين جوج ديال البلاستيكات، كندير كرات صغار وكنبسط بهذه الطريقة هذه، وكنبقى نخدم بالاصبع ديالي فقط، يعني وانا كنحاول انني نبسط حتى كنحصل على واحد السمك اللي كيكون رقيق جدا. وقد ما الوريقات ديالي تينشفوا قد ما كيعطيوني خدمة مزيانه. وهكا كنبقى ندير وريقه على وريقه حتى كنشكل وريده على هذا الشكل، ومن بعد كنبدا نخدم هكا باش كنعطي هذاك الشكل ديال الوريده شكل طبيعي جدا عند هذوك الوريقات ديالها. بالنسبة للحجم فانتم اللي كتحكموا في الحجم، سواء بغيتوه كبير او بغيتوه صغير، فعلى حساب الوريدات اللي غادي تزينوا بهم. يمكن لكم تصايبوهم في حجم صغير وتزينوا بهم حتى les sablés ديالكم، فكيجيو اكثر من رائعين. بالنسبة للالوان فكذلك كيبقى لكم الاختيار. نتمنى الفكرة ديالي تكون وصلات. مع السلامة.